السلام عليكم، يا رب تكونوا جميعا بخير وبصحة دايما. هشارك معاكم وصفتين للكفتة مش محتاجين أي فرن تماما، بيتحضروا على النار من الأول للآخر. راجعين من الشغل وحابين تحضروا أكل سريع، حابين تاكلوا أكلة خفيفة وبسيطة وفي نفس الوقت مغذية، ففيديو النهاردة ده علشانكم. الوصفتين دول مؤخرا بقيت بعملهم دايما، وحقيقي يا جماعة من أحلى الوصفات اللي ممكن تعدي عليكم، مش بس لأنهم بدون فرن لكن كمان طعمهم حلو قوي. فتعالوا بينا نشوف حضرتهم ازاي. دي طاسة كفتة بالبطاطس والبتنجان، طعمها رهيب يا جماعة. عملت معاها رز بسمتي أبيض مفلفل وخفيف على المعدة، وجبة غدا تقريبا هتخلص في أقل من ساعة، وحقيقي مش هتبطلوا تعملوها. بحتاج كمية من اللحمة المفرومة 300 جرام ولحد 500 جرام. دول 500 جرام من اللحمة المفرومة. اللحم اللي بستخدمه بيكون لحم بقري، ما بحبش في اليخنات أو في الحاجات اللي فيها صوص شوية إن أنا أستخدم لحم ضاني. زودت عليها حبة بصل مفرومة ناعم، وعليهم بزود فصين من التوم المفروم. واللحمة اللي بستخدمها بيكون فيها نسبة دسم تقريبا 15%. بنزل عليهم بنص كوباية بقسماط، وبنزود التوابل دي: معلقة صغيرة ملح، معلقة صغيرة فلفل أسود، معلقة صغيرة من البابريكا، ومعلقة صغيرة من الكمون. وعلشان تاخدوا أحلى طعم التزموا بالتوابل دي وما تزودوش عليها أي حاجة. في الأول قلبت التوابل مع البصل والبقسماط وفركتهم بإيدي، بعدين بدأت أخلطهم مع اللحم. ده يخليني أتأكد إن التوابل اتوزعت صح كويس مع اللحم. وعجنوها كويس قوي يا جماعة، ده هيفرق معاكم جدا في النتيجة. أي وصفة كفتة تقريبا بتحتاج مدة عجن ما تقلش عن 7 دقايق ل 10 دقايق. لو ايديكوا هتوجعكم ممكن تحطوها في العجان وتركبوا الاتاتشمنت اللي هو زي الكف، هيعجنها معاكم وهتطلع مظبوطة جدا. سواء هتعجنوها بايديكوا او في العجان، فأهم حاجة توصلوا بيها للقوام اللي قدامكم ده، انكم لما تمسكوا قطعة منها تشد من بعضها بالطريقة دي. ده معناها ان الأنسجة بتاعت الكفتة تدخلت وانها جاهزة ان انا نشكلها على طول. بدأت أشكلها الكرات بحجم حبة عين الجمل تقريبا. وخلوا جنبكم طبق ميه فيه معلقتين زيت علشان تحطوا ايديكم فيه قبل ما تشكلوا الكفته. ده هيسهل عليكم اكتر ان الكفته ما تلزقش في ايديكم وقت التشكيل. دي الكميه اللي خرجت معايا تقريبا من 500 جرام من اللحمه المفرومه. بسيبها ترتاح شويه في التلاجة، وفي الوقت ده بجهز الخضار. عندي هنا حبتين من البتنجان بحجم وسط، قطعتهم مكعبات صغيره ونقعتهم في ميه بملح لمده نص ساعه، بعدين جففتهم كويس قوي. ودول شويه بطاطس بيبي، ممكن كمان تستخدموا حبتين من البطاطس متقطعين مكعبات صغيره. لو بتحبوها سبايسي استخدموا فلفل حار او فلفل حلو لو حابين. اهم حاجه تجففوا الخضار كويس قوي قبل خطوه القلي. ادوها سبراي زيت زيتون او رشه زيت بسيطه جدا، ودخلوها الاير فراير او الفرن لمده تقريبا من 15 ولحد 20 دقيقه لحد ما الخضار ياخد لون او تحسوا ان هو استوى. بسخن الطاسه بتاعتي كويس قوي وبزود فيها معلقه كبيره من زيت الزيتون. بنزل بالكفته واحده واحده وبقلبها لحد ما تاخد لون ذهبي من كل الجهات. ومش لازم تستوي بنسبه 100%، ممكن تستوي بنسبه 60% او 70% كفايه قوي. أول ما تاخد لون ذهبي من كل الجهات خرجوها على طول. وفي نفس الطاسة اللي عملت فيها الكفتة بنزل بمعلقة كبيرة من الزبدة ومعها حبة بصل وسط تكون مفرومة ناعم. بدي البصل تشويحة سريعة على نار تكون هادية، بعدين بزود عليهم فصين من التوم المفروم. بقلبهم على نار تكون بين الهادية والمتوسطة، وأهم حاجة إن البصل والتوم ما ياخدوش لون معايا، حابين إن الأكلة تكون خفيفة شوية. وأول ما البصل والتوم ريحتهم تطلع معاكوا زودوا عليهم معلقتين كبار من الصلصة أو معجون الطماطم. وعلى الصلصة بزود نص معلقة صغيرة من الملح، نص معلقة صغيرة من السكر، ونص معلقة صغيرة من الفلفل الأسود. وما بزودش أي توابل تانية لأن الكفتة عموما فيها توابل فهتظبط طعم الأكلة كلها. بشوح الصلصة سريعا، بعدين بزود عليها كوباية من عصير الطماطم ومعاهم 4 كوبايات من المية. وأول ما الصوص اللي قدامي بدأ بالغليان كان الخضار اللي حطيته في الإير فراير استوى معايا. لكن ما بضيفش الخضار كله مرة واحدة الأول. بنزل الأول بالبطاطس وبحط معاها الكفتة، بديهم تقليبة مع بعض وبغطي الطاسة بتاعتي وبسيبها على نار بين الهادية والمتوسطة لمدة 20 دقيقة. وفي الوقت اللي الكفتة والبطاطس بيستووا فيه على النار بدأت أجهز الرز. في حلة على النار زودت معلقة كبيرة من الزيت مع معلقة كبيرة من السمنة ومعاهم ورقة غار، وبزود معاهم كمان فص واحد من التوم المفروم. بديهم تشويحة سريعة مع بعض وما تستنوش إن التوم ياخد معاكوا لون. وعندي هنا كوبايتين من الرز البسمتي غسلته كويس قوي لحد ما المية بتاعته بقت شفافة ونقعته لمدة ساعتين، ممكن نص ساعة أو ساعة لو حابين. بنزل بالرز ياخد تشويحة كويسة قوي من السمنة والزيت ويسخن معايا. بعدين بزود عليه معلقة صغيرة من الملح ومعاهم ربع معلقة صغيرة من الحبهان اللي هو الهيل المطحون. بديهم تقليبة مع بعض كويس، بعدين بزود عليهم الماء الساخن. ده ماء ساخن خلطت معاه مكعب من المرقة، ولكل كوباية رز بحتاج 1.5 كوباية من الماء الساخن. بديله تقليبة مع بعض وما بغطيش الحلة تماما. بستنى لحد ما الرز كده يبدأ يتشرب ويعمل فقاعات على الوش، أو بمعنى أصح يدخل بيته. هنا بزود معلقة سمنة كمان على الوش بس ما بقلبهاش، وبغطي الحلة وبسيبها على نار هادية لمدة 20 دقيقة. بعد 20 دقيقة ده بيكون قوام الرز مفلفل، حبيته طويلة وخفيف جدا يا جماعة. قلبوه كويس قوي الأول، بعدين غطوه بفوطة وحطوا عليه الغطا بتاع الحلة. الخطوة دي بعملها لو مش هناكل على طول علشان الرز يفضل محتفظ بالبخار بتاعه وما يمسكش في بعضه. ودي طاسة الكفتة بالخضار. الكفتة استوت والبطاطس استوت والصوص بدأ يتقل معايا. آخر حاجة هزودها عليهم هتكون البتنجان والفلفل اللي عملتهم في الإير فراير.
بزودهم آخر حاجة لأن البتنجان والفلفل ما بياخدوش أي وقت تماما في التسوية، ولو ضفنا البتنجان من الأول هيتهري معانا. ف5 دقايق كده ياخدوا غلو على النار ونطفي النار على طول. والريحة يا جماعة مش قادرة أقولكوا قد إيه كانت رهيبة. من أحلى الأكلات حرفيا اللي ممكن تجربوها. قدموها مع رشة بقدونس، الصوص مظبوط خفيف على المعدة ومش متسبك قوي، شارب من طعم الكفتة والتوابل اللي فيها، فهتلاقوا طعمه موزون قوي. حابين تعملوها بالبطاطس بس فهتبقى حلوة قوي كمان، بس أنا بحب البتنجان قوي فيها. ممكن تقدموها جنب رز مصري، بس الرز البسمتي الأبيض بيكون خفيف أكتر على المعدة وكمان خفيف في السعرات. أنا عملتها من البداية في الطاجن اللي هقدمها فيه علشان تبقى كل حاجة في طاسة واحدة. وجهزوا لي بقى الطبق بتاعكم، شوية كفتة مع بطاطس وبتنجان وجنبهم شوية رز من المفلفلين دول. أكلة خطيرة وهتاكلوا صوابعكم وراها لحد آخر قطعة فيها. الطاسة دي ليها تقدير كبير قوي عندي، لأن هي أفضل كتير من صواني ممكن تاخد وقت ومجهود ووقفة كتير في المطبخ، وبعيدا عن أن طعمها حلو قوي فهي مغذية في نفس الوقت. حقيقي لازم تجربوها وهستنى رأيكم. ودي الوصفة التانية بالنسبة لي، غطت على كفتة الحاتي من زمان. هتعملوها في الطاسة من غير فرن، طعمها رهيب ومبتفكش خالص في التسوية، والأهم من كل ده إنها جوسي قوي في الأكل. وحقيقي في كل مرة طعمها بيكون أحلى من المرة اللي قبلها كمان، مختلفة وجديدة عن أي وصفة كفتة متعودين عليها دايما. تقدروا تقولوا عليها وصفة كل أسبوع من سهولتها وجمال طعمها. الحلو في الوصفة دي إن طريقة تشكيلها بتخليها تعمل معايا كمية كبيرة قوي. فأنا هشتغل على كيلو من اللحم المفروم. لو انتوا عيلة صغيرة ممكن تقسموا المقادير كلها على 2. بحتاج كيلو من اللحم المفروم. ممكن تستخدموا الكمية كلها لحم ضاني أو تعملوا ميكس بين اللحم الضاني واللحم البقري، ويا ريت لو تخلوا الجزار يفرمها لكم مرتين ناعم. وبزود عليهم حبتين من البصل يكونوا مفرومين ناعم قوي. يفضل تستخدموا البصل اللي قشرته ذهبي اللي هو البصل الأبيض. بزود عليهم نص كوباية بقسماط، فصين من الثوم المفروم، والسر كله في المعلقة دي معلقة صغيرة من بيكربونات الصوديوم اللي هي البيكنج صودا. بزودها على الخليط وبزود معاها عصير ليمونة. أول ما بتنزلوا عليها بعصير الليمون بتعمل فوران كده. المكونين دول مش بس بيفرقوا في طعم الكفتة، هما كمان بيفرقوا قوي في القوام بتاعها. فعلى الرغم اننا مش هنشكلها على الأسياخ، لكن هتلاقوا الكفتة بتاعتكم مش مكتومة خالص وطعمها مختلف عن أي وصفة تانية جربتوها قبل كده. وبزود عليها التوابل دي، معلقة ونص صغيرة من الملح، معلقة صغيرة بابريكا، كمون، فلفل أسود وفلفل حار اللي هو الشطة، واختياري تزودوا معاها معلقة صغيرة من مرقة الخضار. بقلب بقى التوابل دي مع البصل والبقسماط والثوم الأول من على الوش كده قبل ما اخلطهم باللحمة. ده طبعا هيخلينا نتأكد ان التوابل دي كلها اتوزعت على اللحمة كويس جدا. وكأهم حاجة اعجنوها كويس قوي يا جماعة، بالذات لو مش مفرومة ناعم مرتين. لو مفرومة ناعم مرتين فمش هتحتاج معاكوا عجن كتير. ولو عاملين كمية كبيرة قد كيلو أو كيلو ونص حطوها في العجان علشان تريحوا ايديكوا شوية. وأهم حاجة توصلوا بيها انها تكون بالقوام ده. وقبل التشكيل دخلوها التلاجة ترتاح شوية، ممكن ساعتين وممكن ليلة كاملة لو حابين. أنا أوقات كتير لما بكون عارفة إن عندي يوم مشغول بحضرها من بالليل قبل ما أنام وبسيبها في التلاجة، وتاني يوم بتكون جاهزة على التشكيل والتسوية على طول. وركزوا لي شوية في طريقة التشكيل. باخد قطعة من الكفتة تكون بالحجم ده، وجنبي طبق فيه مية ومعلقتين من الزيت. ده هيسهل عليا شوية إن أنا أشكل الكفتة من غير ما تلزق في إيدي. وعلى طبق أو كاتنج بورد قدامكم ممكن تشكلوها بسهولة قوي. لما تشكلوها قدامكم بالطريقة دي رول كده رفيع، هتتشكل معاكم أسهل بكتير من لما تعملوها على إيديكم. وأهم حاجة في تشكيل وصفة الكفتة دي إنها تكون رفيعة وطويلة شوية. احنا هنعملها في الطاسة فما ينفعش تكون سميكة علشان تستوي معانا على طول. اعملوا منها أصابع رفيعة طويلة بالحجم ده. مبدئيا هتعمل معاكم كمية كبيرة، وثانيا هتبقى سهلة قوي في التسوية، وهتحسوا ان صابع الكفتة خفيف كده في الأكل. ودي الكمية كلها اللي خرجت معايا من كيلو لحم. وبعد ما بخلص الكمية كلها بحب أدخلها التلاجة ترتاح شوية وتسقع كده قبل ما انزل بيها على النار. وكأهم خطوة في تسوية الكفتة في الطاسة انكم تنزلوا بيها في طاسة تكون سخنة كويس قوي يا جماعة. دي طاسة غير قابلة للصق، زودت فيها معلقتين كبار من الزيت. أنا بستخدم زيت زيتون عموما، ممكن تستخدموا أي زيت تكونوا بتحبوه. بنزل بصوابع الكفتة الرفيعة الطويلة دي، وعلى طول هتلاحظوا إن الكفتة بدأت تفصل معاكوا لأن حرارة الطاسة قوية جدا. ابدأوا قلبوا في الكفتة وحركوها يمين وشمال لحد ما تاخد لون ذهبي من كل الجهات. ومجرد ما تاخد اللون الذهبي الحلو ده هدوا النار على طول وسيبوها على النار مع التقليب لمدة 10 دقايق. ما تزودوش عن 10 دقايق علشان الكفتة ما تنشفش معاكوا. هي صوابع رفيعة جدا فمش هتاخد أي وقت في التسوية تماما. لو ملاحظين طول الوقت بشوح وبقلب فيها ومفيش واحدة كفتة بس فكت معايا. شوفولي قوامها ولمعتها والتماسك بتاعها عامل ازاي. الكمية اللي كنت بخلصها كنت بحطها في حلة واغطيها واسيبها على جنب علشان تكمل تسوية. وبنزل بكمية الكفتة اللي عليها الدور. ولو ملاحظين مش بكتر الكمية قوي علشان يبقى سهل عليا اقلب الكفتة وتاخد وقتها في التسوية مظبوط. تقريبا الكمية اللي عملتها كلها اخر التسوية على 3 مرات. في الاول النار بتكون عالية لحد ما الكفتة تاخد لون ذهبي، بعدين بنهدي النار لمدة 10 دقايق. يعني تقريبا مجمل مدة التسوية بيكون في حدود 12 دقيقة، وده لأن أصابع الكفتة رفيعة ومش سميكة تماما معانا في التسوية. الكمية اللي بخلصها كنت بحطها على الكمية اللي عملتها قبلها وبغطي عليهم علشان يتشربوا من بعض
ويفضلوا محتفظين بالحرارة وفي نفس الوقت يكملوا تسوية. وهنا عاوزة أقول لكم إنكم احتمال ترجعوا تبصوا على الحلة تلاقوها فاضية، لأن ريحة الكفتة رهيبة، وأي حد رايح جاي هيفتح الحلة دي ياخد منها ومش هيبطل أكل تماما يا جماعة. طعمها كان رهيب حرفيا. شوفوا العصارة جواها عاملة ازاي، جوسي كده وبتدوب في البق ومش ناشفة تماما يا جماعة. وشوفوا لي التسوية من جوه كمان عاملة ازاي. قدموها على طول وهي سخنة. بحب أقدم جنبها خضار مشوي زي الطماطم والفلفل وشوية بصل بالسماق. ويا سلام بقى لو شوية عيش طازة من الفرن، هتبقى كده جملت بجد، بس أنا للأسف ما كانش متوفر عندي. مهما اوصف لكم قد ايه طعمها رهيب، فانتوا لازم تجربوها علشان تعرفوا انا بتكلم عن ايه بالظبط. جربوها لو مستعجلين، جربوها في التجمعات لانها بتعمل كميه كبيره قوي. لو عملتوها في اي عزومه صدقوني اي حد هيسالكم عاملينها ازاي. الكفته دي بالنسبه لي احلى من اللي بتتعمل في الفرن او بتتحضر على الفحم كمان. طعمها خطير يا جماعه. عملنا طاسه الكفته بالبطاطس والبتنجان الرهيبه، وعملنا جنبها الرز الابيض المفلفل، وكمان عملنا كفتة الطاسة السريعة. الاتنين أحلى من بعض ومن أكتر الوصفات اللي هتبقى منقذة ليكوا جدا الفترة الجاية. اكتبولي في التعليقات ناويين تجربوا ايه فيهم، وهستنى رأيكم أكيد لما تجربوه. أشوفكم على خير في فيديو جديد ووصفة جديدة. مع السلامة يا حلوين.